السلام عليكم حبوباتي الغاليات، كي راكم دايرين العميرات؟ ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو تاعي بخير وعلى خير، ونقول لكم مرحبا بكم في عالم ام درصاف كما عودتكم ام درصاف مع الروتينات والتدابير والوصفات. نقول لكم مرحبا بكم في القناة تاعي مرة اخرى. بالنسبة للبنات اللي مازالوا ما اشتركوش في القناة، نقول لك ادخلي واشتركي في القناة هكا باش يوصلك الجديد تاع ام درصاف مع الروتينات تاعها والخرجات والدخلات. المهم حبوباتي، وما تنساوناش ديروا لنا j'aime la vidéo وتبارطاجوا لنا مع الاحباب. اليوم روتين في الشباب خواتاتي، فيه روتين وفيه خرجه، وبغيت نتقاسم مع اميراتي كالعادة شا غادي ندير اليوم وكيفاش غادي نفوت نهاري. بالنسبة للروتين تاعنا تاع اليوم، روحت la chambre تاعي هنايا. كما تعرفوا راه الشتا وصبت ديك النو وصات داك الريح خواتاتي، عولت قلت علاش لا ما نخرجش la chambre تاعي ونقلعها من ساسها من راسها خواتاتي. كما راكم تشوفوا هنايا غادي نقي هذا ال lit تاعي، نقية مليح خواتاتي من تحت كل شيء خواتاتي، ما نخلي حتى حاجة. كما تعرفوا راهي الغبرة كاتلتني وراهي غامتني، surtout تحت يدي ما توصلش للتحت، وحاشاكم كي ندخل ال frottoir والجفافه كي نقي نقلع العجائب، بصح هكا ونقي، بصح ماشي كما يحب الخاطر تاع تقلعيها كاع وتوخريها وتنقي على يد الشريعة تحتها. والله العظيم هذه هي. بروفيتيت وهنا راني نوريكم، قلت لكم راني دايرة القش تما، كان عندي القش مغسول غير لميته كيما كان عندي حطيته تما، كل بلاصة حطيت لها قشوشاتهم، زعما قش ولادي في شنابرهم، وقشي حطيته هنايا باش هكا كي نكون قاعدة زعما نطوي قشي ولهيها هما تاني نطوي لهم قشهم. شوفوا البنات راني نوريكم هنايا، قلت لكم ال lit تاعي هذا راه مغبر، شوفوا تحت شكاين، والله العظيم الغبرة كي راهي تدخل ما تفهمي لهاش. كما تعرفوا انا خواتاتي عندي السجور وعندي التاقه حدا la chambre، وتما غير نحل ديك التاقه تدخل ديك الغبرة. والحاجة اللي راهي محيرتني، بالك نتوما تاني محيرتكم، تحت السداريات ولا تحت ال lit تلقي العجائب، تلقي les sachets، تلقي تاع الشيبس، تلقي كارثة كارثة والله العظيم. شوفوا هنايا انا كي خرجت دي السميشه انا ما راطيهاش ديك السمش، انا كي تكون كاينه نو ومن بعد من موراها السمش عرفوا بلي ام درصاف نهار تاع اليوم راه حوشها معمر بال couverta. هذه هي كما راكم تشوفوا هنايا. وغادي نديكم للصاله، راني دايرة فيها قد ما تسهاوت لي ديك الماطله تاعي، دخلتها هنايا كما راكم تشوفوا، دخلت الماطله تاعي هنا في الصاله. شوفوا الصاله تاعي راهي مربجه، ونوريكم في الاخير كيفاش فوت تاني نهاري مع وليداتي. نقول لكم تبعوا معنا وما عندكم وين تروحوا. يعني دي تفاحة. رسمتها لك تفاحة واه. شوفوا البنات هنايا، شوفوا كي نعرف نرسم. صفوان عنده مشروع تاع شجرة العائلة، هي راني نرسم فيها. لق ساعة البنات هكا توقفوا مع وليداتكم كيما حنا نقولوا ترسموا معاهم. راني نوريهم قلت لهم الرسم كي يجوا يرسموا ولا التلوين، علموا وليداتكم يرفدوا القلم تاع التلوين، surtout اللي ما يعرفش يلون يرفده كيما هكا خواتاتي، كيما هكا يديره تحت الاصبع تاعه ويبدا يلون. voilà شوفوا باش يجي التلوين يجي شباب. ومن جهة الاوراق bien sûr البنات يتلونوا كيما هكا، كل ورقة يلونوها بالتلوين. صاي قلبتها لكم خواتاتي رسم. هذه هي. donc البنات هنايا نديرو هكا حبات تاع ال orange، voilà درت لها غير حبات، دوك نديرها لك شغل 3D خواتاتي. شوفوا صفوان كي راه يعرف يرسم، منصف كي راه يعرف يرسم. شفتوا البنات راني نعلمه هنايا كيفاش يرسم هو تاني ويتعلم يرسم. ودرصاف تاني هنايا راهي معايا راهي ترسم تما، كاع رانا كي قال لك نرسمو مجمعين. تدوا الوقت هكا مع وليداتكم ساعة ساعة باش نفرحوا بهم. voilà البنات عجبتك صفوان؟ شابه. شوفوا البنات كي شابه. شحال تعطوني خواتاتي؟ 10 على 10 ولا 20 على 20. ايا bye bye خواتاتي من بعد. وكما شفتوا الزينات فوت معاكم من نهاري كيفاش فوته من جهة ال ménage، وتقاسمت معاكم الاجواء مع وليداتي هكا كي خطره على خطره نفوت هكا وقت معاهم، نجمع نرسم ولا نجمع نوريهم كاش حاجة. ومن بعد هنايا الزوج تاعي قال لي يلا تروحي معايا الوهران، قال لي نهودو بدلي جو. خواتاتي كيما تعرفوا ام درصاف وين نروح انا toujours البنات كي نبغي نهود الوهران نبغي نهود البلايص اللي يكونوا فيهم هادو الاكسسوارات ولا المواعين. المهم الحاجة هكا نبغي نطل طله خفيفة، نبغي نوريكم هنا. كما تعرفوا رانا خواتاتي في كافينياك، ما كاش اللي ما تعرفش كافينياك، فيها الاكسسوارات. وبالنسبة للبنات اللي كانوا يسقسوني ام درصاف وين جاية كافينياك، جاية في وهران خواتاتي في ال centre-ville. Voilà البنات هذه هي، يبيعوا كل شيء اللي تحوسي عليها تلقيها، surtout الناس اللي محبين الاكسسوارات ولا دوك les décors تاع الدار تلقي العجب المعجب تما. وتاني تلقي les prix ملاح، كل حانوت وكيفاش يبيع ال prix. انتي كي تروحي تما بدوت كيما حنا نقولوا تحوسوا، ماشي غير من الحانوت الاول، تروحوا تشوفوا. وهنا كيما قلت لكم شوفوا البنات هادو الفانوسات اللي بعض الاخوات اللي قالوا لي ام درصاف مي شريتيهم. Voilà هاولي الفانوسات، وهادو هما اللي قلت لكم انا ما بغيتش نديهم، ديت هادوك البويضين تاوعي، فضلت البويضين خير من هادوك ال doré باش ما نكثرش ال doré في الصاله تاعي. وهذه هي، ديت لكم مقتطفات صغار هكا باش نتوما تاني تبدلوا جو، تشوفوا الحاجة اللي راهي جديدة، الحاجة اللي راهم يتنباع. انا وحده من الناس يعجبوني الديكورات بزاف بزاف، ونفرح كي نشوفهم هكا، malgré كيما حنا نقولوا ما نشريش ديك الحاجة، بصح كي نشوفهم يعجبوني. الغالب نبغي هادو الاكسسوارات، نبغي هادو les décors، نموت عليهم. ولا بغا ما نشريش خواتاتي، غير نروح نشلل عينيا ونجي جاية. الغالب حنا نسا فينا دا ال vice الغالب. وتاني باش تدو فكرة، اللي تبغي ديكور في دارها، اللي تبغي دير حاجة في دارها، بالك تشوف حاجة هنايا في هذا الفيديو تعجبها ودير لها capture ولا دير لها وتبدا تحوس عليها باش هكا تشريها ولا ديرها في دارها ولا افكار. المهم خواتاتي نبغي نفيدكم بابسط حاجة ونوريكم الحاجة اللي راهي تنباع والحاجة اللي دخلت جديدة، واللي ما شافش ولا اللي ما شراش يتنزه خواتاتي. كي قالت لك حنا رانا من القاعدين في بيوتنا ونبغوا الحاجة تجي حتى لعندنا شكون كيفنا. وام درصاف جابت لكم هادو الاكسسوارات تشوفوهم بعينيكم تل بيوتكم وتل العمق تاع داركم باش هكا تستفادوا منهم. شوفوا البنات هادو البقالات شابين، هادو جايين كي ال chariot فيهم، تنجمو ديروا فيهم الملح، ديروا فيهم صوالح كيما هكا. Voilà فانوسات، الديكور في الكيسان، كلشي كلشي. وراني نوريكم ال prix تاعهم خواتاتي تما. كل ما كيما نقولوا ما تغيسوش غير في الهضرة شاني نقول لكم، قيسوا عينكم في les prix اللي راني نصورهم لكم باش هكا نتوما تدوا فكرة شحال كل حاجة شحال تنباع، باش نتوما الخطرة الجاية ان شاء الله كي تبغوا تشرو ولا تعولوا ولا تكونوا عارفين ديك الحاجة شحال دير الثمن تاعها. هذا هو الغرض تاعنا من les vidéos اللي راني نحطهم. شوفوا هنايا هادو تاع les bonbons ولا سكريات ولا كيما تبغوا تسموهم سموهم خواتاتي. وهنا les chopes، les cadeaux اللي تبغي دير الزوج تاعها، لصديقها، لخطيبها. المهم خواتاتي راهم منهم وعليهم العجائب المعجبه. كي قالت لك كثري دراهمك وكراه كل شيء كاين. شوفوا هذا تاع الكيك، تنجموا ديروا فيه بسكوي ولا اي حاجة، المهم كيما تبغوا، ولا الكاطو ولا اي حاجة. هادو les miroirs شوفي شابين تاني تاع الصالونات. المهم خواتاتي ومن بعد ما فوت نهاري هنايا هكا نشوف وكاع خواتاتي، بغيت نديكم هنايا معايا نوريكم شات عشيت ولا نوريكم شات عشيت. Voilà البنات هذه هي، كومونديت فريت، شوية سلطة وشوية شاورما كيما راكم تشوفوا. راجلي هنا كوموندا تاني الساندويتش كيما هكا. هذه هي، ونقول لكم تلاقوا غير في الخير حبوباتي الغاليات، الى الملتقى، ونقول لكم مع السلامة، bye bye. لا انا ما ناكلش.